وبركاته. كيف ما سبقت وشرحت لكم في الفيديو اللي فاتت على شنو هو الالغوريثم يعني بصفة عامة، وكنتمنى تكونوا فهمتوه. اليوم غنشرحوا لي تكنيك ديال الالغوريثم، يعني كيفاش نقدروا نحلوا واحد لا سوليسيون بلو لونغاج الغوريثم. اول حاجه خصنا نتعرفوا على لا ستركتور ديال الالغوريثم، يعني كيفاش داير هاد الالغوريثم. وهذا الشيء ان شاء الله خصكم تعقلوا عليه حيت غيبقى يتعاود. يعني اول حاجه شنو هو؟ مثلا عندي هاد لو بروغرام اللي هو هاد لو كادر اللي درت هنا. اول حاجه اش كنقول لهاد البروغرام؟ كنقولوا ليه حنا راه غادي نخدموا بواحد لونغاج الغوريثم. يعني اول حاجه كنكتبوا الغوريثم. هاد الالغوريثم احنا علمنا بروغرام قلنا غنبداو بالغوريثم، يعني اش غادي نديرو؟ غادي نعطيوه واحد السميه. هاد السميه كتبتها بالاحمر، يعني هادشي اللي غنكتبو بالاحمر كامل غادي يكون كيتبدل. داكشي اللي كنكتبو بالكحل راه ثابت ما كيتبدلش. هنا كتبنا لو نون يعني ديال الالغوريثم، سميناه يعني داكشي هداك السوليسيون اللي بغيت نصوب انا نعطيها سميه عادي، سميها اللي يعجبك. من موراها كندوزو لابارتي ديال لا ديكلاراسيون. لا ديكلاراسيون اش كيكون فيها؟ كيكون فيها فاريابل وكيكون فيها كونستون. لا فاريابل تنعطيوه حتى هو سميه في 1، جانا فاريابل 1 تيكون عنده تيب. فاريابل كتعني لينا متغير، شي حاجه تقدر تغير وحنا خدامين في البروغرام. كونستون كتعني ثابته، حتى هي كنعطيوها سميه، يعني كونستون 1 كتكون فيها فالور، هذيك لا فالور ما كتبدلش. مثلا هاد الكونستون عطيتها واحد كيبقى فيها واحد، يعني البروغرام مهما خدمت بيه غتبقى هذيك لا كونستون فيها غير واحد. من مورا لا ديكلاراسيون كيجي لو ديبي ديال البروغرام. ملي كيجي لو ديبي ديال البروغرام اش كيكون فيه؟ كيكونوا فيه لي انستركسيون اللي هما لي زوبيراسيون. هاد لي زوبيراسيون اش كيكون فيهم؟ تيكون فيهم واحد جوج حوايج ما غاديينش يتبدلوا، غيبقاو ديما تنخدموا بهم واخا نخدموا اي لونغاج. هما ليغ اي اكريغ. هما هاد ليغ اي اكريغ كاينين في كاع لي لونغاج دو بروغراماسيون، غنبقاو نخدموا بهم في لا بروغراماسيون ديما. من مورا ليغ و اكريغ كنساليو لي انستركسيون ديالنا، يعني هاد لي انستركسيون 1 2 3 حتى الما لا نهايه ديال لي انستركسيون، تبقى خدام في لي انستركسيون حتى تسالي البروغرام ديالك. من موراها كتجي فين. فوالا هنا دابا عرفنا شنو هي ستركتور ديال هاد الالغوريثم. اجي دابا نفهمو شنو هو الفاريابل، شنو هو التيب ديالو وعلاش كنحتاجوه. لي فاريابل عندهم واحد لي تيب. هاد لي تيب هما اونتيي و كاركتير و شين، يعني شين دو كاركتير و بوليان. لونتي شنو كتعني لينا؟ كتعني لينا نومبر، يعني رقم، واحد جوج تلاتة ربعة مية ألف. كاركتير كتعني لينا واحد لو كاركتير واحد، يعني يا ا يا بي سي اكس ايكغيك زد، كاع لي كاركتير اللي كاينين. عندنا شين دو كاركتير كتعني لينا تكست، يعني كنكتبوا فيها بزاف ديال لي كاركتير. نقدروا نكتبوا فيها مثلا ا بي سي دي تال زد، ولا نكتبوا لو نون برينون اكسيتيرا. وعندنا لو تيب بوليان كنعطيوه فغي او فو، ولا وي او نون، ولا المهم على حساب. المهم عقلوا لي دابا غير على فغي او فو حتى من بعد نتعمقوا في هاد البوليان. وما كنحتاجوش بزاف، يعني قليل فين تيكون تنخدموا به في لا بروغراماسيون. المهم هاد لي 3 تيب خاص تعقلوا عليهم. وباقي لي هكا واحد لو تيب نسيتو اللي هو غيال، يعني عدد حقيقي فيه الفاصلة. نزيدو دابا بلاتي غيال. الا لاحظتوا راه ما تنديرش
لي زابوستروف وداكشي ديال لي زاكسون داكشي علاش حينتي سميتو لو بروغرام ما كيخدمش بهم. هنا لو تيب ريال قلنا كيكون مثلا عدد فيه فاصل، يعني مثلا 1.2 لا 10.45 اكسيتيرا. المهم تيكون عندنا لو تيب ريال يعني عدد فيه فاصلة. هاد الربعة تنخدمو بهم بزاف. اجي نعرفو كيفاش هاد الفاريابل ملي تنديكلاروه كيفاش كيتعامل مع السيستم. غنمشيو نشوفو واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. فهاد ليكزامبل غادي نخدمو حنا واحد السوليوشن صغيرة. يعني اش غادي نديرو؟ غادي نكتبو واحد غنقولو البروغرام يكتب لينا واحد الميساج وياخد من عند هداك اللي غيستعمل البروغرام واحد السمية ديالو، ومن بعد غادي نافيشيو ليه السمية ديالو. يعني اول حاجة ديكلارينا ديك ستركتور اللي كنديرو ديما الغوريثم، سميناها ميساج دو بيانفوني. جينا لا فاريابل عطيناه السمية ا، وعطيناه لو تيب شين دو كاركتر، يعني شين يعني تكست. كيف ما كنت قلت لكم كيفاش غيتعامل البروغرام دابا، غيمشي لا ميموار. ها هي لا ميموار سيستم، غيحط لي ا وغادي يعطيها شين دو كاركتر. انا جيت دابا دخلت درت الديبي ديال البروغرام وقلت ليه كتب لي هاد الميساج اللي غيافيشيه ليا ديما تنديرو اونتر دوبل كوت، يعني كندير دوبل كوت في الاول دوبل كوت في الاخر. يعني هذا شنو قلت للبروغرام؟ قلت لي افيشي لي هاد الميساج، يعني قول لهداك اللي غيستعمل البروغرام السلام عليكم اسيدي مرحبا بك عندنا، اعطيني السميه ديالك. من بعد غادي يطلع ليه واحد لو شون غيقول ليه اعطيني، يعني غيقرا من عنده السميه اللي غادي يكتب. نعطيكم مثال يعني ادق اكثر من هكا. ملي كتحل فيسبوك تيقول لك كتب لي الايميل ديالك، هذيك كتب لي الايميل ديالك هي هاد اكريغ. من موراها كتلقى انت هذاك لو شون، هذاك المربع الابيض اللي كتكتب فيه نتايا الايميل ديالك، هذاك هو هاد ليغ. يعني مني كتكتب انت الايميل ديالك كيقراه السيستم. هاد ليغ و اكريغ ميدو خوكمشي الا فهمتيهم بهاد المنطق اللي قلت لك دابا ديال الفيسبوك. من موراها هو عطاني ليغ، يعني البروغرام غيقرا من عندي انا شنو غادي نكتب. غنكتب ليه هنا فهاد لاكاز غنكتب ليه مصطفى. غيشد هو مصطفى غيحطها في لا ميموار سيستم اللي هي هادي. غادي اش غادي ندير من بعد؟ مثلا غنقول ليه كتب لي عافاك هاد الميساج، ومن مورا هذاك الميساج اعطيني هذاك لا فاريابل اللي دخل هاد السيد. هو اش غادي يكتب لي هنا؟ غيكتب لي فوتر نو اي، وغيكتب لي انا دخلت مصطفى غيطلع لي مصطفى، دخلت مهدي غيطلع لي مهدي، بحال هكا. دابا غنمشيو نشوفوها في واحد البروغرام بسيط باش نفهمو مزيان. ابليكيو هاد الالغوريثم في واحد في واحد البروغرام اللي كيفهم اللونغاج ديال الالغوريثم. هنا حطيت الالغوريثم ديالي، ها هو هذاك اللي وريتكم قبيله. دابا غادي نتيستيه. دابا غادي نلونسي الالغوريثم ديالي. اول ميساج كتب لي قبيله هو شنو قلت ليه؟ قلت ليه اكريغ هذاك الميساج اللي بغيت. يعني دابا الالغوريثم ها هو الالغوريثم لونسي، كتب لي الميساج ديال بيانفوني شي برونورد. دوني فوتر نو، هنا ما كتبتهاش انايا. المهم دوني فوتر نو خصو يكتبها ليه، ما كتبتهاش هنا. المهم هو شنو قال لي هنا؟ اونطري لا فاريابل ا، يعني اللي هو لو نو. انا سميتو ا، كان خصني نسميه نوم. المهم ما كيهمش، فهمتوا المبدأ. انا غنعطيه هنا ديك مصطفى اللي قلت لكم قبيله، عطيتو مصطفى، درت اونطري
شوفوا دابا الميساج اللي موراه اش غادي يطلع ليا. طلع ليا فوتر نو اي طلع ليا مصطفى. يعني كون عطيتو هنا مهدي غيطلع ليا مهدي. الغوريثم نديرو دوزيام تيست باش بنادم يفهم ماذا. نديرو هنا، جينا غنعطيه مثلا برو مات، ندير اونطري غايقول لي فوتر نو هو هذا صافي. يعني الغوريثم كنظن ان هاد ليكزامبل غتفهمو مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي السؤال ديالو في الجروب ولا في البريفي، وانا راه غادي نحط لكم هادشي اللي درت دابا في بي دي اف ونصيفطو لكم في الجروب.